7 سنين هو عمر chaîne YouTube اللي قاعدين تتفرجوا فيها. 7 سنين وانا قاعد نعمل في فيديوهات على ال chaîne YouTube هذيك. 7 سنين التالي ما كانت عندي حتى ادنى ربع فكرة الثنية وين باش توصل والا شنية النهاية ولا حتى وقتاش. 7 سنين التالي وقت اللي يسالوني دار فاش تعمل ولا كي تكبر شنو تحب تعمل ولا بعد ما تتخرج، قل لهم juste حاب نقعد نلعب هكا. يعني t'imagines معناتها تقرا bac plus 5 وكذا، بعد ايش تحب تعمل؟ تحب تطلع كذا؟ ليه؟ انا نحب نقعد نلعب. المشكلة 7 سنين التالي وقت اللي تقول لداركم ولا المجتمع ولا اصحابك ولا entourage ك ايش تعمل في الدنيا؟ والله كملت قرايتي. ايو، شناوي تعمل؟ والله نعمل في فيديوهات على اليوتيوب. ايو، c'est intéressant، فيديوهات على اليوتيوب à propos شنو؟ قول لهم والله نلعب. تلعب معناتها؟ اي، ومن بعد معناتها تلعب est-ce que قاعد تدخل في فلوس؟ تلعب كيفاش يعني؟ قاعد تلعب والعباد تتفرج فيك؟ ولا techniquement اي، قاعد تلعب والعباد تتفرج فيك، ce qu'on appelle un gameplay، ولا تعمل live stream وعباد تتفرج فيك و interaction. Sauf que عامة الشعب ولا العائلة مش باش يفهموها حاجة كيف هناك. حتى كي تحب تعمل débat وتحكي وتفسر راهي ال passion نتاعي نحب نقعد نلعب، نحب نقعد نعمل فيديوهات على اليوتيوب، باش يقول لك شنو اللي يضمن لي اللي انت هذايا حاجة باش توكلك الخبز نهار اخر؟ وفي وقتنا 7 سنين التالي ما فما حتى exemple نتاع عبد يعمل في فيديوهات على اليوتيوب وعايش بها والا قاعد يلعب وعايش باللعب. فما حتى exemple في تونس؟ Non، ما فما والو حتى exemple. تفكرها وقت اللي حتى حليت chaîne YouTube ما كانش فما youtubeurs اصلا، كانوا فما ثلاثة ولا اربعه، ولا كنت انا وسلام مسيو وواحد اخر ولا واحد اخرى، ما نتفكرش. 7 سنين يا جماعة بنينا حاجة مستحيل كنا نتصوروها، لمينا ال community، عملنا des événements، صورنا فيديوهات، des live streams، des after movie، collaboration. 7 سنين تعدى فيه برشا باهي وخايب. الباهي quelque soit من ناحية ان تعاملنا مع des brands كبار، العباد ولات تعرف معناتها gaming، العباد ولات تعرف معناتها influenceur ولا يوتيوبر ولا content creator، صانع محتوى. العباد ولات تحب فلان وفلتان، عباد ولات تتبع فلان وفلتان على ال contenu نتاعو على اليوتيوب، على خاطرو يعرف يلعب، على خاطرو funny، وعلى خاطرو يقدم في محتوى تستفاد منه العباد. 7 سنين الحق تاع ربي كل عام نقول هذايا اخر عام. هذه حاجة ما بارتاجيتها مع حد بالرسمي. 7 سنين كل عام نقول هذا اخر عام، اليوتيوب مش باش نجم نعيش منه. معناتها réellement حاولت، جربت العام الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الى متى؟ الوقت يجري والعمر يجري وبرشا حاجات باش تفوتك اذا كان ما تعملتش réaction، اذا كان ما تمشيش تلوج على ال real job، بما يسمى عامة الشعب تسميه خدمة بالرسمي. برا امشي اخدم شركة مسمار في حيط. روفستها الحكاية، ما قبلتهاش جملة. ما كيفاش تنجم تخدم؟ بالنسبة لي انا slavery، يعني عبارة واحد modern slavery، يعني قاعد تخدم في خدمة tâche معينة وفي اخر كل شهر تاخو اك ال montant المعين اللي باش يعيشك. يعني قبل كان تاخو قد ما خبز ولا تاخو دبوزة ماء، ولا توا اللي تاخو montant. ما نعرفش، انا ال point de vue نتاع الحكاية انا راها هكاكا في مخي. ما قبلتهاش الحكايه، حبيت نتبع ال passion نتاعي، حبيت نتبع حاجة نحبها هي ال video games. صحيح ما عادش نهبط برشا video games، حبيت نتوسع اكثر على مجالات اخرى، لكن mainly I do video games، نلعب. كيفاش من اللعب باش نجم تعيش؟ As I said، كبرنا مع بعضنا وبيكم انتوما، literally معناتها بيكم انتوما اللي انا عايش فيه توا، عايش بيكم انتوما، يعني من غيركم انتوما انا ما عادش نجم نعيش معناتها carrément. So قبل ما نانونسي ولا قبل ما نبدا نحكي في الحاجات الصحاح، نحب نقول لكم thank you، arigato، شكرا، merci beaucoup يا جماعة على كل like، على كل commentaire، على كل seconde watch time، على كل تشجيع، على كل سبه. Oui، السب راهو à certain moment باهي باش يزيد يدزك القدام وتتعلم منه برشا حاجات. بالرسمي مشكورين على اي حاجه، على اي عبد il a contribué حتى ب 0.1% لل chaîne YouTube هذايا. Ça fait 7 سنين، مش chaîne تعملت البارح، 2013 تو on est 2020، معناتها كان مش اكثر. معناتها بالرسمي ممتن ليكم على الاخر. À travers عرفت برشا عباد، عملت برشا اصحاب، تعلمت برشا حاجات، تعلمت منكم برشا حاجات، وانتوما فرجيتوا العبد l'homme immature اللي قدامكم توا. C'est grâce à vous، انتوما اللي خليتوني نوصل للنضوج ولا لل niveau ولا سميه اللي تحبوا الحكاية اللي نحن فيها توا، للحظة هذه، للعام هذايا، للشهر هذا، on est 2020. ما سلمتش، حبيت نكمل في ال dream هو اني نقعد عايش بال passion بتاعي. Peut-être العباد تعرفني من قبل، فما اللي يعرفنيش، فما اللي اول مرة قاعد يتفرج الفيديو، فما اللي يقول لك شكون هذايا. صانع محتوى على منصة اليوتيوب. قرايتي ça n'a rien à voir باللي نعمل فيه، عندي mastère en préparation physique et mentale. عبد اخر يقول لك برا يخدم قري في lycée ولا في fac، برا راني برا تصرف. Non، ملي خذيت الدبلوم تاعي لصقته في الحيط ودرت ال PC نلعب. هذيك ال passion نتاعي، يعني حتى وقت خدمتك وانت تلعب، حتى تبدا في وقت راحتك تبدا تخمم في الخدمة نتاعك، which is video games، which is making videos on YouTube façon générale. للحظة هذه، للعام هذايا، j'ai pas laissé tomber الحلم هذايا وكافحت على خاطره، même si durant 7 سنين صارت برشا برشا، disons، تخضخيضات كاسحه معناتها، فهمتني؟ 2016 وقت اللي فصل ال E3 ترفزت فيها مرتين في الفيزا. عمناول 2019 في جوان وقت اللي الناسا بعثت invitation باش نمشي نصور لهم vlog، باش نصور quoi، vlog صاروخ طلع فزيت، عاود ترفزت مرة اخرى في الفيزا. يعني حاجات كبار على الاخر، معناتها كانوا نجموا يحطموا عبد، يحطموا carrière ي. Pourtant I'm here et c'est grâce à vous، grâce لتشجيعاتكم، grâce اللي ديما القدام، grâce لبرشا حاجات. حاجة si ما لاحظتوهاش ولا si لاحظتوها، اللي ما عادش في بيتي. Ça fait توا قديش، 6 اشهر، 7 اشهر، ما عادش عايش مع دارنا. خرجت كريت وحدي. حبيت I focus على ال dream تاعي وعلى خدمتي وعلى making videos on YouTube. كان لاحظتوش، dernièrement ولات كل سبت تهبط فيديو، which is حبيتو على الاخر ال série هذيك، وبرشا حاجات اخرى قاعدة تتبنى. Huge news، ولاو عندي زوز خوات كيفاش، which is بلو وتزاس، اللي هما زوز كلاب berger و husky اللي حبيتهم على الاخر. وملي انا صغير حابب على كلب يكون هو تتعلم منه حاجات وتعيش معه حاجات، و surtout انه يكون رفيق الدرب quoi. As you know، كانوا عندي ثلاثة اخوات وتوفاو، عشت صغري وحدي، bla bla bla، الحكاية تعرفوها. انا برا مشوا يتفرجوا في فيديو Draw My Life وتعرفوا كل شيء، مش نقعد نعاود فيها chaque fois. The big news يا جماعة، the big news هو انه I didn't give up and guess what، قررت اني باش نحل my own gaming store. Sur le long تاع 7 سنين هذوما بروموتينا برشا عباد، يعني quel que soit من Razer، MSI، Asus، يجيك تكولابوري معاه، تعمل publicité، ال PC، ال produit، كذا. لكن à certain moment قلت علاش واحد l'effort اللي يعمل فيه هذا الكل باش يبروموتي ماركوات اخرين ولا يبروموتي عباد اخرين، علاش ما يبروموتيش روحه في روحه؟ الحكاية قلتها عندي برشا، قلت عندي عام ولا عام وشوي صرف، لكن صدقوني it's not that easy جمله، surtout ان لازمها budget نتاع départ، لازمها برشا خدمه، تعمل site web، لازمك تشوف les prix من باش تجيب، لازم برشا، راهي it's not that easy. Le grand avantage بالنسبة لي انا هو انه pour le moment حلينا en ligne، اللي هو ال gaming store en ligne، باش تبيع فيه tout ce qui est périphérique، clavier، casque، souris، tapis، اي حاجه، اي périphérique، les laptops، ال MSI، ال ROG ولا حتى ال Omen، تركيب les PC، les périphériques زاد، les composants plutôt، les cartes graphiques، CPU، GPU، les cartes mères، les boîtiers، اللي تحبوا عليه كل شيء موجود. هذا كل تلقاو على اسم yokai.tn. ال site باش يكون اسمه yokai.tn، سهل على الاخر، yokai.tn. Yokai ايش معناتها بال japonais؟ معناتها esprit maléfique وفازات، ومربوطه ب dragon هي en quelque sorte. Si تلوجوا عليها تعرفها. Finally the biggest goal، ما نحبش نقول dream خاطر قاعد نعيش فيه ال dream تاعي، which is نلعب كل يوم، I make videos، قاعد نكتب، قاعد نشيخي، و même temps the goal c'est bon ريتشيناه، c'est grâce à vous يا جماعه. وصلنا حلينا ال gaming store online، هو pour le moment موجود en ligne، يعني ما عنديش local. يعني العباد تقول لي وين موجود؟ موجود en ligne، عبارة اي site كيف امازون ولا غيره موجود en ligne ولا eBay. Comment ça marche؟ تدخل لل site yokai.tn، تلقى اللي حاجتك بيه، les claviers، les souris، les كذا، تعدي ال commande نتاعك، تقول نحب نشري مثلا ال clavier هذه ولا ال souris هذه، اسمك، لقبك، l'adresse نتاعك. من بعد يجيك téléphone pour confirmer ال commande نتاعك: الو سي فلان كذا، vous confirmez ال commande نتاعك؟ Oui. اذا كانك تعيش في تونس الكبرى توصل لك ما بين 24 ساعه، grand max 48 ساعه، توصل لك بارامكس قدام باب الدار، معناتها يجي يدق عليك يمد لك القضية نتاعك. واذا كانك بقية الولايات ولا كامل تراب الجمهورية توصل في ظرف 72 ساعه. هذا ديما نحكي معناتها باقصى تقدير، يعني تنجم توصل لك حتى في نهارين. واذا كان حتى فما قطعه انت حاجتك بها وفما rupture de stock ولا حاجه، مش مشكل، تعدي فيها commande، نجيب لك القطعة ذيك وبعد توصل لك حتى لباب الدار. Again huge news، حاجة طيارة على الاخر. اللي ولينا نبيعوا مع ouverture et en même temps ولينا نبيعوا official Canon، يعني les produits Canon officiels. يعني كي باش تشري انت 5D Mark 4 ولا باش تشري objectif 50 1.8 ولا n'importe quelle حاجة produit Canon، c'est officiel certified Canon. يعني عندك service après-vente، اي مشكلة تصير لك بعد عام ولا بعد 6 اشهر في ال produit نتاعك، تعاود تاخذ appareil جديد carrément. عندك service après-vente، عندك service وين تنجم تنظف حتى l'appareil نتاعك، تقد les lenses ب numéro de série كي تحطه حتى على ال site web، تاخذ plusieurs avantages. هذا نحكيو فيه في فيديو اخرى. اما رانا officiel Canon يا جماعه، جماعة المغرومه بالفوتوغرافي ولا اللي يحب يشري كاميرا يهديها ولا هو يحب بالروح يولي filmmaker ولا حاجه، so this is the right place. concernant الاسوام يا جماعه، انا باش نفسر لكم الاسوام، c'est les mêmes عند اللي يبيعوا الكل، عند les resellers ولا الناس اللي تبيعوا الكل، كلها نفس الاسوام. لهنا que le meilleur gagne في ال com tout simplement. اللي باش يعمل com خير ولا اللي باش يعمل des offres خير ولا باش يكون اقرب ال community خير، هو اللي باش يبيع اكثر ولا هو اللي باش يكون عنده les produits disponibles اكثر ولا حاجه. so please guys، هذايا مش نقول مش last favor، لكن يكون اكبر favor بالرسمي تعملوها عليا، هو انه تدخلوا ال site، خذوا من عند يوكاي.tn tout simplement. خذوا من عند يوكاي، كل شيء disponible، كل شيء موجود. بالرسمي it's my biggest goal يا جماعه، my biggest dream اللي قاعد يتحقق توا. حلينا our gaming store، معناتها حتى تطلبوا عليا قطايع اخرين مش موجودة نجم نجيبهم. يعني ما نعرفش، نحس comme si واحد تعرفوا صاحبك عنده gaming store وانتم عرفت كلي ولاد الحومه، الاولاد شو نجيبوا جديد. يعني حاجة it's so close to me، معناتها حاجة تعني لي برشا على الاخر. so مشكورين على الاخر اذا كان تدخلوا تشريوا من ال site، اي قطعه disponible، اي قطعه حتى مش موجودة نجيبها لكم sur commande. حاجة اخرى انه فما زاد ال Eclipse by Draco، اللي هي الماركة نتاع الحوايج اللي بعنا déjà مراول بابجي، مراول Fortnite. it's here، it's back ب design جديد، بمراول جدد، فزت طيار على الاخر، سوم معقول على الاخر، qualité نتاع المراول تفلق. كيف كيف avec ارامكس، 24 ساعة كانك في تونس الكبرى، 48 ل 72 ساعة اذا كانك في بقية الولايات. عندي برشا نحب نقولها وعندي برشا نحب نخرجها، هي enfin خرجت، اللي هو ال news هذايا على ال gaming store. so يا جماعه، نعمل عليكم الناس الكل، تلقاو ال link في ال description، الناس الكل تمشي تهد على ال site يوكاي.tn، الناس الكل تهد على ال compte فيسبوك وعلى ال compte انستغرام، لايكيو، فولويو، full support guys، full support please. نستحقكم على الاخر على الاخر على الاخر. full support to the project، راهو باش يكبر بيكم. بدا بيكم، بديت بفكره ما كانش عندي انا في مخي عام تالي ولا عامين تالي باش نحل gaming store، جملة كانتش موجوده. so بيكم بدا كل شيء، بدات الحكايه، تخلقت الفكره، عمل ال projet. c'est grâce à vous، it's your gaming store literally. يعني اي succès ولا اي حاجة قاعد ترى فيها توا، c'est grâce لل like نتاعك، لل commentaire نتاعك، لل vue نتاعك، لل watch time نتاعك. so مشكورين again يا جماعه. من غير ما نوصيكم يا جماعه، نعمل عليكم على الاخر باش تفتقوا ال like، باش تفتقوا ال follow على الانستغرام، على الفيسبوك، باش surtout باش تدخلوا ال site، انكم تشريوا حاجه، تدخلوا تعملوا دوره، مرحبا بكم، نفرحوا بكم غادي في ال site. تدخلوا تعملوا دوره، تكمانديو، كل شيء موجود ان شاء الله بقدره ربي. اي حاجة مش موجودة تجيكم في ظرف 48 ساعه. so merci encore une fois يا جماعة، ありがとうございます. قد ما نقول لكم مشكورين وشوية. بالرسمي أنا بيدي مانيش مصدق اللي في ال moment هذه، في الوقت هذا، في العام هذايا وصلت. معناتها à un certain moment I prove them wrong، ال haters، ال family، العباد اللي حتى قالوا لي فاش تعمل، what the fuck، فاش تعمل، كيفاش باش تعيش من jeux vidéo، كيفاش تعيش وانت تلعب، كيفاش تعيش بحاجة كيف هكا، كيفاش تعيش وانت تعمل فيديوهات على اليوتيوب. watch me. So again merci beaucoup يا جماعة، thanks a lot. ما تنساوش يوكاي.tn، يوكاي.tn، سهل على الاخر site، تلقاو كل شيء in the description. نزيد نحط لكم في ال lien، في المونتاج، في ال outro، partout partout تلقاو يوكاي.tn. الناس الكل تدخل تفولوي، تلايكي، تفرقع كل شيء. again merci beaucoup. حاجة اخرى مهمه، ما تنساوش فرقع ال like button وفرقع ال subscribe button guys. sinon see you guys في ال next video، maybe a gameplay، maybe فيديو اخرى من ال série اللي حبيتوها اللي عندها اسم. so yeah، برشا news اخرين جاية في الثنيه. فما tournoi ممكن في الصيف باش يصير حاجة كبيرة على الاخر، ما نعرفش، ممكن، الله اعلم. so again thanks a lot يا جماعه، merci infiniment، ونحبكم الناس الكل، وان شاء الله ديما ديما القدام.